السلام عليكم كاملين ومرحبا بكم في نوفيل فيديو على قناة. هاد الفيديو درتو نزولا عند طلبكم حيث جبتكم الفيديو اللي درت لكم على احسن المدارس العليا في المغرب اللي الحمد لله وصل 1300 فيو. ومهم انا فرحانه بزاف وكنشكركم عواد على العشان اللي وصلتوها بلوس 200 ابوني. فريمون شكرا داكشي علاش في هاد الفتره هادي كلشي دابا الناس الباشلور تهضر زعما التلاميذ كيقلبوا يديروا الانسكريبسيون في هاد ليكول. مهم هاد الفيديو بعدا فاش غادي نحطو انا غادي يكونوا لي ريزولطا ديال الباك افيشاو ان شاء الله كلشي ينجح. اليوم ان شاء الله الكونسيبت ديال هاد لا فيديو غنهضر فيه على دو زيكول سوبيريور. علاش هاد دو زيكول غنهضر عليهم في هاد الفتره هادي بالضبط؟ حيتاش الناس كيكونوا العام كامل يخدموا كلشي، يا اما ما جابوش في الباك مزيان يا اما جابوا في الباك مزيان ولكن ما جابوش الكونكورات. هاد دو زيكول كيقولوا لك غادي تدخل هذوك لي زيكول اللي بغيتي، غير كيكون شويه مؤجل، يعني يمكن لك تدوز منهم دير فيهم ليسكار وابخي غادي تدخل ليكول اللي بغيتي. يلا نمشيو نتعرفوا هاد دو زيكول اللي بغيت نقول لكم. لا بروميير ايكول هي البي تي اس. شنو هي؟ بروفي تكنيسيان سوبيريور، هذه شهادة تقني عالي. BTS هي c'est une école فيها دو فيليير دي فيليير كوميرسيال و دي فيليير سيانتيفيك. لا دوري د القرايه فيها هي 2 ans. هذيك 2 ans ابري ما كتساليها كدوز واحد الامتحان PFE كتسوتني وكتاخد الدبلوم ديالك اللي من خلاله يا اما كتدخل اون ايكول سوبيريور ديال الكوميرس على حسب لا فيليير اللي درتي، بحال اس كا او، بحال لان سي سي، بحال هكا لي زيكول ديال ليكونومي. هما راه بحال هذيك 2 ans بحال كلاس بريباراتوار. يا اما الا كنتي داير اون فيليير لي سيانتيفيك غادي تدخل ايكول دي انجينيور لانسام اكسيتيرا. كاينين في المغرب 44 سونتر ديال بي تي اس. بالنسبه كيفاش غادي نتانتغراو فيها تتكون واحد لا ليست اللي كيكونوا فيها الناس اللي ديجا داروا الانسكريبسيون. بيان سور سي كيكون طالع لحقاش كاع الناس كاع الفئات الباشلر كلهم دفعوا، يعني كيكون سو شويه طالع ابري راه كيهزهم لا ليست داتونط لحقاش كيكون داك الاول في ديك لا ليست برينسيبال راه جايب 18 19 غير دافع البي تي اس سيبوزون ما كانش جايب، ولكن هما راه كيمشيو يديروا دي زيكول دي انجينيور واش تبقى البلاصه خاويه. كيبقى ينزل حتى كيوصل تقريبا ما عرفتش انا كل سونطر شحال كيوصل فيه. المهم راه كيوصل 11 12 يمكن يدخلوا ليها لي فيليير كاملين، لي فيليير سانتيفيك لي فيليير تكنيك سي تي او سي تي ام سيونس مات سيونس اكس ايكونومي كلشي يمكن ليه يدخل البي تي اس. يسيفي غير ياخد الباك ديالو بواحد لا نوت اللي ما تكونش ناقصه بزاف وراه عاديه. بالنسبه لهاد البي تي اس راه ما كيحتاجش كونكور، يعني غادي كاين فيه سيستم انتقاء وصافي. في لافان دلاكو في لافان ديتود راه كناخذوا هذاك الدبلوم يمكن لينا كيف ما قلت لكم نقراو به ابري في اون ايكول دي انجينيور، يمكن لينا نخدموا به في شي بنك، يمكن لينا نقراو به ابري الباك برا، يمكن لينا بزاف ديال الحوايج. بعدا ملي كنهضر لكم على البي تي اس راه كنهضر لكم على البي تي اس اللي كيبان هنا، ماشي هذا اللي غيبان لكم هنا غير من
الجانب المزاح. بالنسبه لي فيليير كوميرسيال كاينين كونطا اي جيستيون، كاينه تكنولوجي توريستيك، كاينه لا تكنولوجي كوميرسيال، كاينين بزاف. بالنسبه للشروط داكسي فهاد ليكول خص يكون عندك inférieur égal 22 ans، يعني ما تكونش فايت 22 ans اللي بغيتي تانتيغرا في البي تي اس. وبالنسبه للقرايه عندهم راه ما كتحتاجش منك هذيك لانوت، ما كتحتاجش منك تكون جايب مثلا تتحسب لك على حسب 75% في الناسيونال 25% في الريجيونال. نو نو، لانوت جينيرال هي اللي كيهزو عليها. ودابا غادي نهضر لكم على l'UST l'école supérieure technologie اللي غادي نخلي لكم شي حاجه عليها هنايا في هاد البلاصه. شنو هي هذه لا دوري د القرايه وداكشي؟ ايكول سوبيريور تكنولوجي تقريبا راه بحال البي تي اس. يعني فاش مختلفين شويه في لي فيليير، مختلفين فيهم. في لا فام حتى هي فيها 2 زون، لا دوري 2 زون د القرايه. في الاخر كدير فان ديتود. في لا فام د البروميير اني كدوز ان ستاج اللي في البروميير د لا دوزيام اني كتقدموا قدام لي جوري وداكشي. في لا فان راك كدوز تتسوتني وصافي كتاخد ديبلوم ديالك هو الدوت، ماشي الدوبل اللي كاين في لافاك. شنو معلومات عليها؟ كاينين بزاف د لي يو اس تي في المغرب. كاينه اليو اس تي مراكش، برشيد، كاينه اكادير، قلميم، وجده، كاينه يو اس تي العيون. بعد ديديكاس للناس ديال العيون صحابي وكلشي، نقدم لهم تحيه من هنايا. قلت لكم كاينين بزاف اكثر من 20 ديال اليو اس تي، حتى هي فيها بزاف ديال لي فيليير، كيسوا لي فيليير اندستريال ولا كوميرسيال، يعني داكشي د المطانفو ولا داكشي د ليكونومي. شويه كيكون طالع الصيف في اليو اس تي، كيكون طالع على البي سي اس على حسب لا فيليير وعلى حسب اليو اس تي اللي دفعتي لها نتايا. مثلا اليو اس تي برتيل ماشي اليو اس تي مكناس. كاينين كل يو اس تي وشنو كيكون فيها، كاين لي سبيسياليتي اللي كاينين هنايا ما كيكونوش هنايا. بزاف ديال الحوايج. حتى اليو اس تي عندها لي بوين كومون مع عندها دي بوين كومون مع بي تي اس، حيت حتى هي ابري ديك 2 زون يمكن لك تانتيغرا في ايكول على حسب الفيليير اللي كنتي نتا داير في بوندون ديك 2 زون. كتانتيغرا في ايكول سوبيريور وكتقرا فيها عادي. كتبدا مع من 3 اني، يعني من ديك 3 اني ماشي كتعاود البروميير اني و دوزيام اني، حتى دوك ديجا درتيهم في اليو اس تي صافي كتقرا عادي. يمكن لك تقرا في ليترونجي، يمكن لك تخدم بهذاك الدبلوم، يمكن بزاف ديال الحوايج. يمكن تمشي لافاك دير ليسونس بروفيسيونيل، يمكن بزاف ديال الحوايج. زعما اليو اس تي و بي تي اس هما بدائل يعني لافاك. ما تنحقروش لافاك زوينه، ولكن زعما الناس اللي عندها فوبيا من لافاك يمكن ليها تستعان بهاد 2 زيكول اللي هضرت عليهم دابا. وحتى هي اليو اس تي ما كتاخذش ما عندهاش كونكور، غير هي باش تانتيغرا فيها راه كياخذوا السيستم ديال 25% ريجيونال 75% ناسيونال. وصافي هادشي اللي بغيت نقول على اليو اس تي والبي تي اس. الا كانوا عندكم مازال دي كيسيون بغيتو تسولوني خليهم ليا في لي كومونتير، ولا خليهم ليا في الانستغرام ديالي اللي نخلي لكم في شي بلاصه هنايا. مهم هادشي اللي بغيت نقول لكم. هاد الفيديو درتو في هاد الوقيته بالضبط حيتاش كاع الباشلر غادي يكونوا خداو لي نوت ديالهم، حيت انا ما غاديش نحط الفيديو
حتى يكونوا لي نوت الباك تافيشاو ان شاء الله، وان شاء الله كل شيء ينجح. داكشي علاش خليتو بالنسبه لفين غادي تلقاو لو سيت باش تانتيغراو باش ديروا لا بريسيلي، باش باش ديروا لانسكريبسيون في هاد لي زيكول. بالنسبه للبي تي اس غادي تدخلوا المتمدرس، هو اللي غادي ديروا فيه لانسكريبسيون كيف ما درتوها في لي كلاس بريبا. بالنسبه للناس اللي داروها في كلاس بريبا، بالنسبه اللي ما داروهاش راه غادي يدخل المتمدرس، غادي يلقاها طلب تسجيل في البي تي اس، غادي يكليكي عليه وغادي يتبع المعلومات اللي تما، راه غير باسيف، ولا يدخل للسيت ديال البي تي اس ويدفع من تما. بالنسبه لليو اس تي راه كاين السيت ديالهم، ماشي غتدفعوا من المتمدرس، يعني كاين السيت يمكن لكم تدفعوا منه. بالنسبه لهاد دو زيكور راه ما غادي يتحلوا حتى يدوز حتى غادي تافيشاو لي نوت الباك وصافي. هادشي اللي كنت بغيت نقول لكم. صافي